اللهم لك الحمد واليك المشتكى وبك المستغاث وانت المستعان اللهم لك الحمد كما حمدت نفسك وبما حمدت به نفسك لا نحصي ثناءا عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضي عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا ومتعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك رضوانك والجنه ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار الهنا الهنا ان ثقتنا بك وان الهتنا الغفلات وإن رجاءنا في رحمتك لا في أعمالنا وإن أبعدتنا وإن أبعدتنا العثرات اللهم لا نبارح بابك ولا نفارق أعتابك لا غنى لنا طرفة عين عنك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا اللهم اغفر لنا عمدنا وخطانا وجهلنا واسرافنا في امرنا وما انت اعلم به منا انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وان تغفر لنا وترحمنا واذا اردت بعبادك فتنه فاقبضنا اليك غير مفتونين اللهم زيِّنَّا بزينة الإيمان، واجعلنا هُداةً مُهتَدين، اللهم أعِزَّ الإسلامَ والمُسلمين، وأذِلَّ الكفرَ والكافرين، ودمِّر أعداءَ الدين، اللهم اجعل هذه البلادَ آمنةً مُطمئِنَّة، محفوظةً مكلُوءة، اللهم اجعَلها آمنةً مُستقِرَّة يا رب العالمين اللهم انها مهوى افئده المؤمنين ومارز الايمان نسالك اللهم ان تحفظها وان تحفظ لها دينها وامنها وايمانها وعقيدتها وولاه امرها وعلماءها وصغارها وكبارها شيبها وشبابها اللهم انا نسالك ان تحفظ اخلاقها وقيمها ومقدساتها وجنودها وحدودها يا رب العالمين اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى اللهم اجعل في أعمالهما الخير والبركة والسداد ووفقهما لما فيه خير العباد والبلاد يا ذا الجلال والإكرام اللهم هذا دعاؤنا ومنك الإجابة وهذا جهد وعليك التكلان وهذا عملنا ومنك التوفيق ولا حول ولا قوه الا بك ولا حول ولا قوه الا بك ولا حول ولا قوه الا بك اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله